قال رحمه الله: فصل في ذكر أن العلم كله في القرآن. فصل في أن العلم كله في القرآن. العلم أي الذي به سعادة العباد وفلاحهم وهدايتهم وصلاح أمورهم ونجاتهم من سخط الله عز وجل وفوزهم برضوانه جل في علاه، كله في القرآن. فجاء القرآن تبيانا لكل شيء، جامعا وافيا، فيه الغنية والكفاية، فيه الغنية والكفاية، وفيه الهداية والفلاح. والله سبحانه وتعالى أنزله وافيا جامعا لتسعد البشرية بهذا القرآن فلا تشقى. فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. قال ابن عباس: تكفل الله عز وجل لمن عمل بهذا القرآن ألا يشقى، ألا يضل ولا يشقى. فهذا القرآن فيه العلم كله، أي العلم الذي فيه فلاح العباد وصلاحهم ونجاتهم وفوزهم برضوان الله سبحانه وتعالى.